كنت صغير كنسكن قريب من الشاطئ في الحسيمة، وكان البحر ديما حاضر في حياتي. الصباح كنسمع صوت الأمواج كينادي، والريحة ديال الملح كتدخل من شرجم الغرفة. كنجري أنا ولاد الحومة حفات، والرملة سخونة تحت رجلينا حتى نوصلوا للموج. نهار كامل كنلعبوا، نبنيو قصور من الرمل ونعوموا حتى تغرب الشمس. والبحر بحال الأم، ما يملش منا وما ينعش. نهار الحد كان نهار خاص، كنمشيو مع الوالدة للسوق البلدي وسط المدينة. الأصوات كتختلط، نداء البياعة، ضحك الناس، ورائحة التوابل كتفوح في الجو. كنت كنوقف عند الحانوت ديال الحلوة التقليدية، نتفرج في الغريبة والشباكية، وكنتمنى الوالدة تشري لي وحدة. داك السوق كان عالم فيه دفء الناس وبساطة الحياة. في الصيف كنمشيو أنا وصحابي لواحد الغابة قريبة من المرسى. الطريق كلها أشجار الكاليبتوس وريحتهم كتنعش القلب. كنجمعوا التين واللوز من الأشجار وكنجلسوا تحت الظل نحكوا قصص ونضحكوا. كان الوقت كيمر بلا ما نحسو، والدنيا كلها كانت أبسط وأجمل. فاش كتوصل العشية كنطلعوا أنا وصحابي لراس الجبل المطل على البحر. كنشوفوا الشمس كتهبط بشوية، واللون ديال السماء كيتبدل من صفر للبرتقالي حتى كيتحول لبنفسجي. كنا كنحسوا أن الحسيمة كلها كتسكت في هذيك اللحظة، وكأنها كتفرج معنا في لوحة ربانية. ديك اللحظة كانت كتعلمنا أن الجمال كاين في السكوت.